من خلال الدرس ده هنتعلم مهارة مهمة جدا اللي هي مهارة التراجع عن الأوامر اللي تم تنفيذها مؤخرا. ولكن قبل ما نتعرف على المهارة دي، تعالى نشوف مهارة مهمة جدا اللي هي كيفية تغيير حجم التصميم. هستدعي أنا أحد التصميمات اللي أنا أعملها، ممكن أضغط دبل كليك هنا كده هتظهر لي النافذة دي، أختار منها مثلا التصميم تيست ده، البي اس دي فايل اللي احنا عملناه قبل كده. لو تفتكر التصميم ده حجمه 800 بكسل بالعرض و600 بالطول اما انشأته في البداية. انا ممكن دلوقتي اغير الحجم ده، اكبره او اصغره زي ما انا عايز عن طريق قائمة ايمج، هختار منها ايمج سايز. لو اخترتها هتظهر لي النافذة دي اللي من خلالها المفروض ابدأ اغير ابعاد التصميم. ممكن اغير القياس وفقا لوحدتين، يا اما بالبكسلز يا اما بالسنتي. انت شايف انت اوريدي مصمم التصميم على 800 في 600 بالبكسلز، ما يعادلهم بقى بالسنتي 13 ونص في 10 و16 من 100 وفقا طبعا للريزوليوشن اللي هي 150 في الانش. طيب لو انا حبيت اغير، طبعا هغير من هنا اوقع لان انا اوريدي انشأته بالبكسل، فبالتالي انا عارف ايه اللي انا عايز اعمله بالظبط. انما لو انت اوريدي كنت انشأته عن طريق السنتيمتر، يبقى انت اكيد هتغير من هنا. طيب انا هغير من هنا بدل 800 دي، انا اتضح لي ان الموقع اللي انا المفروض هعرض عليه التصميم ده 1200 بكسل مثلا العرض، فكتبت 1200. ولو لاحظت هتلاقي ان الهايت اتغير تبعا الى العرض، يعني بنسبة وتناسب. كان 800 وده كان 600، اما ده يبقى 1200 يبقى ده 900. ليه كده؟ ليه الربط ده؟ لان في علامة الربط دي معناه ان اي تغيير في الويتس هيعقبه تغيير في الهايت، والعكس كمان. لو انا حبيت اغير في حاجة منهم لوحدها، هختار من هنا او اشيل الصح دي constraint properties كده. العلامة دي بتاعت الربط اتشالت، وبالتالي لما انا اغير هنا خلي دي مثلا 800، الهايت ما تأثرش، اخلي ده مثلا 200، براحتي بقى اعمل اللي انا عايزه، لان كده اصبح في مفيش ربط ما بين الاتنين، وبالتالي اقدر اغير كل حاجة لوحدها. طيب لو ضغطت دلوقتي اوكي، المفروض التصميم هيبدأ يتغير حجمه. هنتظر بقى بالشكل ده، لان انا خلي بالك قللته، كان 800 في 600 عملته 800 في 200. اللي حصل ان التصميم اتغير، والعناصر اللي جواه كمان شايف اتضغطت بالشكل ده عشان تتناسب مع التصميم الجديد. لو حبيت اتراجع واخلي حجم التصميم ده كما كان، طبعا ممكن اعمل ايمج ومنها ايمج سايز واعمل نفس اللي عملته قبل كده. ولكن بما ان اللي انا عملته ده اخر امر، يعني اخر امر انا عامله هو الامر بتاع تغيير الحجم، فانا ممكن مباشرة اضغط كنترول زد. كنترول زد ده بيعمل اندو، بيتراجع عن اخر امر انا عامله. طيب تعال نشوف طريقة أخرى بقى لتغيير الحجم. أنا هفترض دلوقتي إن أنا عايز أغير الحجم بتاع التصميم، بس مش عايز العناصر تتأثر. أنا الحجم ده 800 في 600، أنا عايزه يبقى 800 في 800، يعني عايز أزود 200 بكسل في الطول بتاع التصميم. وال 200 بكسل دول عايزهم يبقوا مثلا في الجزء اللي تحت ده كده، يزيد التصميم والعناصر دي ما تتأثرش، ما تتمطش مع عملية التكبير دي. فهعمل ايه بقى؟ ايمج، ومنها هختار كانفاس سايز مش ايمج سايز. لو اخترت كانفاس سايز هتظهر لي النافذة دي اللي من خلالها المفروض بغير الحجم بتاع التصميم نفسه مش العناصر اللي جوه التصميم. طيب انا عايز دلوقتي اخلي الهايت 800 بكسل بدل 600. الاول بس اغير وحدة القياس هنا، بدل السنتي اخليها بكسل. زي ما انت شايف الويتس 800 والهايت 600. هخلي انا دلوقتي بقى الهايت 800، يبقى كده المفروض في 200 بكسل هيزيدوا في طول التصميم. بس هيزيدوا فين بقى؟ تعال نشوف. في هنا حاجة مهمة جدا اسمها الانكور بوينت، النقطة اللي في النص دي. وزي ما انت شايف النقطة دي منطلق منها اسهم كده. النقطة دي هي مركز التكبير او التصغير. بمعنى لو انا دلوقتي ضغطت اوكي، التكبير والتصغير كده هيتم من النقطة دي في كل الاتجاهات. يعني انا زودت في الهايت 200 نقطة، فال 200 نقطة دول هيبقوا 200 فوق سوري 100 فوق و100 تحت، لان الانكور بوينت موجودة في النص. لو ضغطت اوكي دلوقتي شوف فعلا 100 بكسل زادوا من فوق و100 بكسل زادوا من تحت، واولا العناصر فضلت كما هي مفيش اي تغيير. طيب انا هعمل كنترول زد وهتراجع عن الامر ده واعمل تاني ايمج كانفاس سايز. وتعال نشوف بقى. هفترض
ان ال 200 بكسل دول كده اللي انا عايز ازودهم في الهايت عايزهم يزيدوا في الاتجاه لاسفل. يبقى اذا الانكر بوينت دي ما ينفعش تبقى في النص، لازم انقلها هنا. فهضغط هنا هتلاقي الانكر بوينت فعلا اتنقلت فوق والسهم ده متجه لتحت، معناها ان الزياده هتبقى في الاتجاه ده. لو ضغطت دلوقتي اوكي هتلاقي ان الزياده كلها تمت في الاتجاه ده بالشكل ده. طيب هعمل تاني اندو، ولو اخترت دلوقتي ايمج كانفاس سايز وهغير من هنا خليها بيكسل تاني اهو. لو انا بقى خليت الويتس دلوقتي بدل 800 هقول له مثلا يبقى 1200 والهايت يبقى 800 مثلا، يبقى الزياده دي هتتم فين كده؟ الزياده دي هتتم في كل الاتجاهات، يعني يمين وشمال وفوق وتحت، لان انا غيرت الويتس والهايت. لو انا عايز الزياده دي تتم مثلا جهه اليمين في الاتجاه ده هنا كده وتحت، يعني اذا الكورنر المفروض السهم يبقى متجه الى الكورنر ده، يعني الانكر بوينت دي تبقى هنا بحيث ان الزياده تبقى في الاتجاه ده كده زي ما انت شايف يمين وتحت. لو انا ضغطت هنا يبقى الزياده هتبقى كده وكده بالشكل ده. انت تقدر تغير بقى الانكر بوينت موقعها وتحدد الزيادات بتاعتك. انا هخليها هنا يبقى الزياده هتبقى يمين وتحت. لو ضغطت دلوقتي اوكي هتلاقي فعلا اهي الزياده يمين. لو عملت زوم اوت شويه كده الزياده يمين وتحت بالشكل اللي انت شايفه ده. هعمل تاني اندو وارجع التصميم كما كان واعمل زوم ان شويه كده، وهختار دلوقتي ايمج كانفاس سايز تاني واشوف حاجه مهمه جدا هنا. بيقول لي دلوقتي الكانفاس اكستنشن كلر. دلوقتي انا ما بزود الارضيه بزود التصميم نفسه، المفروض بيبقى فيه زياده لون حوالين التصميم. فبيقول لي الزياده دي عايز لونها يبقى ايه. هنا مكتوب باك جراوند. باك جراوند معناها اللون بتاع الارضيه اللي موجود هنا. يعني لو انا دلوقتي عملت كانسل وضغطت على الاداه دي كده مبدئيا، طبعا هنعرف الالوان في درس جاي، بس لو ضغطت هنا واخترت اي لون مثلا الاحمر مثلا كده، الارضيه دلوقتي المفروض بقى لونها احمر هنا. لو انا جيت دلوقتي اخترت ايمج ومن ايمج كانفاس سايز وبدات اغير، خلينا بالبيكسل برضو، الهايت بس خليته 800 وفي الاتجاه ده لتحت. لو ضغطت دلوقتي اوكي لان هو هياخد لون الباك جراوند ويزود بيه. لاحظ كمان السامبل بتاع الباك جراوند لاير هنا هو ابيض كام بس بقى فيه جزء احمر تحت اهو، لان انت الارضيه زودتها باللون ده. هعمل اندو برضو تاني وهرجع اختار كانفاس سايز، وممكن بقى اختار من هنا لون بقى محدد. يعني ممكن اقول له فور جراوند. فور جراوند على فكره معناها اللون بتاع الاماميه ده اللي باين في السامبل هنا، والباك جراوند اللون بتاع الخلفيه اللي هو الاحمر ده. وايت جراي زي ما انت شايف بقى، وايت معناها خليها ابيض ايا كان بقى لون الارضيه والخلفيه. بلاك خليها اسود الزياده اللونيه دي. جراي رمادي او ازر هتجيلي الكالر بيكر دي وابدا اختار منها اللون اللي انا عايزه. غالبا انا بختار هنا وايت علشان الزياده تبقى بيضه زي الارضيه. لو ضغطت دلوقتي اوكي الزياده هتتم، بس انا اصلا ما زودتش حاجه. هعملها تاني عشان اوريك. اخليها بيكسل وازود هنا خليها 800 مثلا وخليها في الاتجاهين وايت. لو ضغطت دلوقتي اوكي الزياده تمت باللون الابيض وبقى التصميم عامل كده. عرفنا قبل كده ان الشورت كات اللي هو كنترول زد بيتراجع عن اخر امر انا عامله، انما انا عندي شورت كاتس تانية ممكن اتراجع بيها عن اوامر بقى متقدمة. يعني مش الامر الاخير بس، لا الامر الاخير وكمان مرة الامر اللي قبله وكمان مرة الامر اللي قبله. ازاي؟ تعال بس ننفذ مجموعة اوامر كده. انا هضيف هنا مثلا جريد لاين، وهضيف هنا جريد لاين، وهضيف هنا مثلا جريد لاين، وبعدين هلغيه تاني. انا بس بنفذ اوامر كده. طيب لو انا دلوقتي ضغطت كنترول زد ده هيرجع لي للامر الاخير اهو، كنترول زد اخر امر اللي هو الغاء ده. طيب بص بقى لو ضغطت كنترول الت زد، شوف تراجع عن امر. كنترول الت زد كمان مره يتراجع عن اللي قبله اللي هو اضافه الجريد لاين اللي هنا. كنترول الت زد يتراجع عن اللي قبله اللي هو كان اضافه الجريد لاين هنا. يبقى كنترول الت زد بيبدا يتراجع عن امر من الاوامر اللي انا عملتها مؤخرا، مش الامر الاخير بس. كنترول زد الامر الاخير بس، انما كنترول الت زد الامر الاخير ثم اللي قبله ثم اللي قبله وهكذا. طيب عندي العكس كمان في شورت كات كنترول شيفت زد.
كل ما اضغط عليه يتقدم امر من الاوامر اللي انا عاملها، يعني عكس كنترول الت زد. كنترول الت زد يتراجع، انما كنترول شيفت زد يتقدم. الثلاثه شورت كات دول مهمين وبستخدمهم وانا شغال، ولكن عندي الاهم منهم بقى اللي هو، تعال نشوف ايه. في بانل او لوحه مهمه جدا في الفوتوشوب، البانل دي اسمها الهيستوري بانل او لوحه التراجع. الهيستوري يعني بتسجل تاريخ التعاملات بتاعك داخل الفوتوشوب. لو انا ضغطت على الاداه دي او اخترت ويندو ومنها هيستوري، دي اسهل طبعا، هتظهر لي اللوحه او البانل اللي اسمها هيستوري، وزي ما انت شايف مسجل فيها بقى الاوامر اللي انا عملتها مؤخرا. كل امر من دول لو ضغطت عليه يبدا يتراجع اهو على اللي انا بعمله. طبعا مش لازم اضغط بالترتيب، ممكن اضغط من هنا مثلا كده، شايف تراجع عن كل اللي انا عملته ده. ممكن اضغط هنا يتراجع عن كل اللي انا عملته ده، او اتقدم بيها عن طريق الضغط على الامر ده. يعني ده تسجيل لكل الاوامر بتاعتي. انا ممكن اضغط على الامر اللي انا عايز اتراجع او بداية منه يعني، او كمان اضغط على الامر اللي انا عايز انفذ كل ده تاني. يعني بدل الشورت كاتس اللي احنا عملناها دي، ممكن انا افتح اللوحة هيستوري هلاقي مسجل فيها كل الاوامر، ابدا اضغط على الامر اللي انا عايز ابدا اتراجع منه، فكل اللي تحته ده يبقى كانه ما اتنفذش. طيب اللوحة دي هفتحها اكبرها شوية كده، بتحتفظ بكام امر؟ بشكل بقى افتراضي هي بتحتفظ بس ب20 امر. يعني اخر 20 امر انت عاملهم المفروض هي بتحتفظ بيهم. طبعا لو انت عامل اوامر اقل من كده هي مش هتحتفظ الا بدول يعني، انما ماكسيمم المفروض هتبقى 20 امر. ولكن انا ممكن اغير ده، ممكن اقول له احتفظ لي باخر 100 امر انا عاملهم. خلي بالك 100 امر في الفايل ده، انما لو قفلت الفايل ده وفتحت فايل تاني خلاص كل اللي عملته هنا اتلغى. يعني هي بتحتفظ بس داخل الملف اللي انت شغال فيه. طيب دول 20 امر انا عايز اخليهم 100، اعمل ايه؟ من قائمة edit هختار preferences ومنها performance. من preferences هختار performance. هتظهر لي النافذة دي، ولو لاحظت هتلاقي مكتوب هنا history states 20. يعني هو دلوقتي بيحتفظ بس داخل الهيستوري باخر 20 امر. انا بقى عايز اغير ال20 دي، طبعا ممكن اضغط على السلايدر ده وابدا ازود القيمة من هنا. على فكرة ممكن تقل الواحد وتزيد لغاية 1000. يعني ممكن تحتفظ ب1000 امر داخل اللوحة هيستوري من اللي انت عملتهم مع المستند او البي اس دي فايل المفتوح او الفايل المفتوح بشكل عام. ولكن خلي بالك لو انا خليتها 1000 كده انت محتاج رام كبيرة جدا، لان الكلام ده كله بيحتفظ بيه داخل الذاكرة، فهتلاقي فيه بطء شديد بقى داخل البرنامج اثناء التنفيذ. طبعا هو انا انصحك ان يبقى عندك على الاقل بقى، عشان عايز لو شغل بروفيشنال يعني، يبقى عندك 8 جيجا رام عشان تشتغل براحتك. فوتوشوب مهما زودت في الرام هيحتاج برضو اكتر، ولكن انا بقى ممكن اخلي دي 100. ممكن طبعا اكتبها بشكل مباشر هنا 100 معقول ومش هتستهلك الذاكرة. لو ضغطت دلوقتي اوكي يبقى خلاص كده هو عرف ان داخل اللوحة هيستوري هيحتفظ باخر 100 امر انا تعاملت معاهم، عشان ممكن بقى ابدا اتراجع عنهم. والشورت كاتس اللي انا قلت لك عليها قبل كده على فكره غالبا ما بستخدمهمش، غالبا بس هو كنترول زد بيتراجع بيه عن اخر امر. انما لما بحب اتراجع عن مجموعه اوامر بفتح اللوحه هيستوري وابدا اضغط على الامر اللي انا عايز اتراجع بدايه منه، او اتقدم مره اخرى باختيار الامر الاخير.